باش يغرسوا كاع ينقلوا هكا. واه. ما نقلوش، داروا هذه. شو طلقت هذه اللي درنا لها الخطرة اللي فاتت فيديو. شوف ما شاء الله، شوف un champ كاع خبز النحل، شوف ما شاء الله، ويخدم عليها غير النحل. هذه مازال ما نورتش، انا غير 1%. عاد تبدا. شوف ما شاء الله. تصور الكبيرة هي. 1% ما شاء الله. كاين وحده كبيرة هنا. شو ليه طلعتها؟ ايه. شوف ما شاء الله. كل نحل اللي نعم خير ان شاء الله. وهنايا غادي نشوفوا الكبيرة هذه اللي نرتلو. شوف هنايا راهي قد الطولة تاعي خبز النحل. شوف قداش هنا الله يبارك. شوف النحل راه يرعى فيها غاية الغاية. شوف هنايا راها، شوف قداش قد لازم النحال يطور شوية، يغرس شوية هاك شوية هاك شوية. اللي عندها الاراضي، اللي ما عندهاش الاراضي الله غالب. شوف خبز النحل الله يبارك، شون غير خبز النحل. وبالتوفيق ورمضان مبارك ان شاء الله.